بقول لك ايه يا احمد يا فوزي، حضر الطرح يا عميرة. انا مش مطمن يا ابني. خلي راسكم ورا. ماشي. انا بس ادينا انذار بس قبل ما تضرب البتاع عشان ايه يبقى استنى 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 يا عم، البتاعه دي فكت. خلي راسك ورا. يا دين امي ده ما صل على صدق. النبي. يا حسرة. خلي راسكم ورا اهو. حاضر. ايوه. ماشي. بسم الله. ولا انتوا هتقولوا لنا حاجة ولا هنطير على طول؟ يا- بلاش الخطف ها؟ اتك على رجلك. انا ده وراكم يا رجاله. ايه؟ الرجاله دي فين بنطلات؟ خلي راسك ورا. مع السلامه. جامدة فشخ. يا نهار انت جامدة. ايه ده؟ دي جامدة ليه كده؟ كانت عايزة سجارة قبل ما نطلع دي. كانت عملت احلى يا عميرة. انت عارف دي؟ لا جامدة ده جامدة جامدة موت. واو. جامدة موت يا شيخ. بس انا مش عارف انا شغال بقى بعد كده ولا ايه الظروف؟ شغال احمد شغال. يا نهار ابيض. يا نهار ابيض ده رجالة. ايه ده؟ ايه ده؟ لا لا دي جامدة أوي. دولية. دي سهلة أوي يا عميرة. يا ابني عيب عليك، ده احنا رجالة أوي. على فكره بنطلونك مبلول. يا راجل. ليه؟ جنبك ده محتاج بامبرز مقاس اكس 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 لارج. يلا بقى. الرجاله دي فين بناطيلها يا وديع؟ اوبا.